يومكم معطر بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي خياتي جوستر كاع راكم لاباس ومهنيين في دياركم. اليوم جيت معاكم بوصفة تاع لي زاموندين. راح نديرو لي زاموندين انصومبل. يدخل السوليل شعلتو فوالا. نديرو معكم الوصفه. قبل ما ندير الوصفه نعطيكم المقادير تاع العجينه. العجينه واش فيها 125 غرام دو فارين، فيها 125 غرام دو بور، فيها زوج مغارف تاع الزيت، زيت المائده، وفيها حبه بيض، وفيها 60 غرام تاع سكر كلاسي، وفيها رشه ملح، وفيها ليكستري فاني، وفيها هذا مكان لاباط هذه اللي فيها. نبداو بلاباط باش ما تتخلط لكمش المقادير. نبداكم بلاباط ومن بعد تيك نوري لكم حاجه واحده اخرى ايطاب باغ ايطاب. نشوف هكذا. فوالا نبداو قلت لكم ايطاب باغ ايطاب. هنا نحكم 125 غرام دو بور هكذايا. انا خرجت هذا البور تاعي في سورتي هكذا. وفي هذاك 125 غرام بسم الله ندير صباح الخير. نخدمو بلي فلوغ. حنا نديرو قلنا 60 غرام تاع سكر اغلاسي. 60 غرام ما تكتروش بزاف في لاباط. هنا ندخل السكر فوالا. جو رونتر لو سكر نديركم اون بوماد. فوالا هنا نحكم ليكستري فاني. هنا عندي قطعه هنايا في هاد لابواطه هادي. جاي نقول هكا نكمل هاد لابوط. ليكستري فاني كيما تحبوا ليكيد ولا اون بودر. vous avez le choix. هنا نزيد شويه باسكو هذيك القرعه ما فيهاش بزاف. باش تحليها سي با دوني. je vais voir لولو لا تحل هذه. فوالا حلت هذه لولوت. نزيد شويه باسكو الاخرى كانت القرعه فيها موسها فيهاش بزاف. فوالا نديرو هكذا. وهنايا نجيب 2 كويار. انا حبيت كلش نوزنو معكم هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال. فوالا نديرو قلنا زوج تاع الزيت المائده. بسم الله 2 كويار. بسم الله 1 كويار.
et 2 cuillères. هنا هذا هو سر الزامونجين اللي يجو هايلين، لاباط تاعهم تجي ما شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا نخلط هذاك الزيت مع البور مع ليكستري فاني مع لو سكر. فوالا هنا نديرو حبه بيض اونتي، هاهي حبه بيض اونتي. رشه ملح نديرها كي ندير لافارين. قلت لكم نديرو 250 غرام دو فارين، 250 غرام دو فارين. نصبرو ندخل البيض على الزبده. راح ندير ان كونتيتي صغيره ماشي ان كونتيتي كبيره، ومن بعد نتوما كيما نقول لكم توجور نقول لكم نعاود لكم على حسب لي زانغريديان. ديروا لي زانغريديان على حسب لا فامي تاعكم، كل واحد وكيفاش سافامي. هنا راح نوزن لا فارين 250 غرام هذه الله يبارك. 250 غرام بصح لازمنا نديرها تعرفوا. دخلت من الزنقه بديت كنت راح نوجد البارح في الليل، ومن بعد جي با تروفي السكر كلاص قلت يعني سي با كلاف. هكذايا 250 غرام دو فارين. on va sortir ان شاء الله. نمد وحده on va travailler avec. الحمد لله. on prend voilà. On prend ça, mais le beurre c'est ça le problème. Louloute, Louloute, oui. Tu peux venir s'il te plaît. Tu mets la farine ici s'il te plaît. Mets la farine ici. Allez, tu mets là. باش نغربلها. مي un petit peu voilà غير بشويه. Après تغربلو لا فارين تاعكم. زيد. اوكي peut-être. J'ai mesuré la farine, t'inquiète pas, Mathieu. Merci ma belle. Elle marche pas après. J'en fais. هنا ندخلو لا فارين تاعنا ولا خصتنا نزيدو باسكو فيها شويه لاباط تاعنا. انا عندي شويه هذوك الكواكس نرميهم نعاود شويه فارينه هنايا باسكو جو في فير ان بتي بو دو فارين.
Voilà, c'est bon. نلم لاباط تاعي ما نعجنش، ما تعجنيش. لمي لاباط، لميها غير بتفركيك. لمي لاباط. فوالا لاباط هذا فوالا. فوالا هنا نحط معاه هكذا. زدت نكيل الزيت برك. فوالا هكذا حبيت لاباط تاعي. شوفوا لاباط تاعي كيفاش حبيتها. شوفوا باسكو وليت نخاف كي نوري لكم دي فوا نهبط لتحت وانا نوري لتحت ماشي للفوق. صافي دوك نطلعها هكذا نحوس لاباط. هاهي هنا نخليها سوبوز ان بتي بو لو طون. نخمل هذا نخليها تروبوزي شويه في الفريجيدير ونعاود لكم. هنا كيما قلت لكم راح نوري لكم لاباط تاعي خليتها اسوبوز دون لو فريغو. وهنا جيتكم كيفاش نعمروهم. هنا عندي 100 غرام دو بور. لو بور تاعنا شوفوا كيفاش يجي. شوفوا لازم تخرجيه من قبل. شوفوا تولي كي بوماده كي تحطيها تولي كوم اون بوماد. وانا حبيتها كوم اون بوماد. ومن بعد تحكمي 100 غرام دو سكر ماشي غلاسي. في لاباط نديرو الغلاسي وفي الحشوه نديرو السكر اللي نشربو فيه القهوه. فوالا هذا البرومي ايطاب. نحكمو هنايا على بالكم بلي السكر مع ندير بيدي خير جبل ربي. سا مارونج ميو كو بنت حبيبتي راهي تشوف فيا كيفاش راني نهضر. elle comprend pas l'arabe. راهي غير تغزر. elle comprend pas l'arabe. oui. Voilà. J'ai pris le sucre avec le beurre. Prends le stylo avec une feuille. Et tu marques la recette pour faire la tarte à ta mère. Tu rigoles, hein? Tu vas faire les tartes à ta mère. On va être contente. نحكمو 2 حبات بيض. سي لي زو. نحكمو 2 حبات بيض هكا اونتشي. ترموهم باش يساعدوكم شويه في الخبيط تاع السكر. هنايا tu vas faire la vaisselle là tata. Ah voilà, on va faire dans la vaisselle. Allez c'est bon. Heureusement عندي la machine vaisselle. Heureusement je prends pas sur toi. Heureusement ma chérie d'amour. Après فوالا ندوبو هاك شغل بيدينا الزبده مع السكر مع البيض. فوالا باش نحطو 100 غرام تاع اللوز. فوالا نحلوها بيان. On va travailler la pâte comme une pommade. Voilà. On va faire comme ça. T'as marqué la recette? Non, tu l'as pas marqué. D'accord. Après, Tata va te marquer la recette. T'inquiète. On va faire ensemble la recette. Après, on va prendre 100 grammes
Lolo, tu peux venir s'il te plaît. Tu mets là 100 grammes. 100 grammes تاع اللوز. شوفي مليح. 100 غرام. هنا شحال 125. صافي هنا لتحتها. تمي لتحتها من بعد. 100 غرام تاع هذا اللوز. وي ديري لي 100 غرام s'il te plaît. Avec la cuillère faire attention. Le temps أنا نديرهم. Léna, elle va travailler avec moi, t'inquiète, tu vas faire quelque chose. T'inquiète. Voilà, comme une pommade, comme une pommade. Voilà. هادو لي زاموندجي شحال يحبهم خويا مسكين. تسمو ما شيري. ساشي هكا. ouvre bien, tu travailles. T'arrives? Voilà. 100 grammes? Je fais. Attends, je vais voir. هذا sucre. هذا السكر. farine. farine. هذا liquide. liquide. Ah. Voilà, 100 grammes d'arête. Voilà. Viens, Fatia. Et tu peux me mettre, s'il te plaît, 50 grammes de farine, s'il te plaît, si ça ne te dérange pas. S'il te plaît. 50 grammes. Parce que j'arrive pas à mettre là. Ça, c'est de l'ose. Je vais prendre ça. Je peux me racheter, je peux me... Oh là là, je... Là, c'est comme une carte de chemin. Hein? Je vais m'envoyer. Tu mets pas là-bas. Après, je ramène. Attends, je vais juste finir ça. Et je ramène. Qu'est-ce que je ramène? C'est bon? 50 grammes du farine, s'il te plaît. تبي باسورتك صغيرة تدخل خلاص مش مختها بالماء. Mets un petit peu là, s'il te plaît. T'as fait 50 grammes? Mets un petit peu, parce que là, la passoire elle serait là. Goutte. Voilà ma chérie d'amour. Encore. Léna! On va faire ensemble, tu vas voir. Tu vas travailler quand même. Avec Tata, tout le monde y travaille chez Tata. Tout le monde. Tous les enfants qui aiment la cuisine. Hein? Parce qu'il y a des enfants qui n'aiment pas la cuisine. Ils aiment balader. Comme toi. Mets la farine. Mets la farine. Mets كلش. C'est bon. Voilà. Après لازم نديرولها الفرينة. على بالكم الفرينة علاش ديروها؟ باش تشد لكم. سينو ما تشد لكمش. فوالا. هنا نخلي هذه الخليط تاعي يسغوبوز تاني. لو طون نجيب لكم لا بات. نحلو لا بات انصومبل. فوالا. وشوفوا كي يكون لو بور
كي يكون لو بور جبدتوه على بكري شوفوا كيفاش تجي هكا. هكذا اللي حبيت نوريها لكم. فوالا ومن بعد عندكم لازم لكم اللوز إفيلي سي نورمال، ولازم لكم الكونفيتور ابريكو. كونفيتور ابريكو باش يعطيه جوست تشميخه من تحت، باش كي تاكليها ديري تشميخه. دوك نعطيها البنت ما كوبين تعمرها لكم. فوالا هنا je laisse comme ça. Je vais juste nettoyer le bloc de travail. Après je reviens. هاي هكذا خرجنا لاباط تاعنا من الفريجيدير. شوفوا كيفاش الزيت تطرى مليح مليح. هنا جو في ان بلون دو طرافاي درت له رشه تاع الملح راني اوت رشه تاع الفارينه. ها هي رشيشه تاع الفارينه. ما حبيتش دير لي الضو. عطيني تشوفي سيل تبلي الغلو. ميرسي ما بيل. هنا تحلوا لاباط تاعكم تجي شابه. شوفوا شحال تجي هايله. هنا كيما تعرفوا بلي انا مانيش حبيتهم يطلعوا وما حبيتهمش يجوا بزاف بومبي باش تجي هذيك الحشوه تجي شابه فيهم. هنا نحكم هكا بياس. ندير لا فارين تاعي في لي مول باسكو لي مول تاعي جداد. فوالا نغطسهم في لا فارين باسكو لي مول يسون ناف. ونشوف اسكو بهادي اللي نقدر. لازم نديرهم. ماشي بهاد المدور جي ترومبي اسنان نحي. نو ماشي بهذا. انا حبيت نسيي برك باما بياسان حبيت نديرهم. قلت لكم نورمالمون نغطسو في لا فارين باسكو راهم ناف. ندير بهذا بالكون بياس ونشوف. فوالا بالكون بياس ونشوفو عيني ميزاني. فوالا سا مارونج تري بيان باسكو بنتي جابت لي دو قلت لها برافو. فوالا سي سا. ابخي الزايد فوالا يطيح وحده. انا حبيت نعمرهم في هادو يجوني متحوفين. فوالا يجو متحوفين يجو شبان. نحب حاجه صغيره شابه، ما نحبش حاجه كبيره باش ما تجيش شابه في التبسي كي تشبحيها راكي تعرفي. هنا نكمل. فوالا ليمون تاعي في لافارين. فوالا نزيد فارين. اوب نحي. نستعمل هكا. نغلق بيا منا. فوالا لا تخوازيام. ابخي نحلهم وحديا ما نقدرش نوري لكم هكا. فوالا يكون عندكم الزايد انا قلت لكم خرجوه. فوالا باش ما يجينيش الفيديو طويل نكوبي مع خواتاتي ونعاود لكم نديرهم ونعاود لكم. هنا دوقاتيك هاني رايحه. شوفوا عمرتهم. ها شوفوا عمرتهم. لا شوفوا هنا عمرتهم. هنا برك حاجه لاستيوس اللي يحب يدير شويه كونفيتور ماشي حاجه
ان بتي بو شغل هكا ان بانسو هكا كونفيتور ديري له هكا فوالا ان بتي كونفيتور هكا. انا نعمرهم كونفيتور شويه باسكو غير شويه ما حاش نكثر. بسم الله. وكاين اللي ما يديرش كونفيتور، تحبي ما ديريش كونفيتور ما ديريش كونفيتور، تحبي ديري كونفيتور ديري كونفيتور انتي وما حبيتي. واش الكونفيتور يكون فوالا. انا ندير تشوفوا شويه كي جيت من المارشي حطيت البوكي دو فلور تاعي فوالا حطيته هكا قلت اتو فوالا باش نبدا نعمر لكم. هنا نحكمو الخليط تاعنا اللي عمرت معاكم. بسم الله. ديروا هكذا على بالكم الحبه باش تجي بومبيه، باش تجي الحبه بيان مخدومه باش تزيدوا تطلعوها. شوفوا هكا ياكل يقلب الله. بسم الله. كلمه بسم الله توجور في فمكم. كاين ناس والله ما يعرفوا بسم الله، هذوك شياطين حصل صلاة العبادة لا شياطين فوق الأرض. نشوف فيها أكثر طعمه غير بالعقل. شوية اوكي. خصكم تعاودوا مقادير تعاودوا. انا اللوز عندي حسن ما عنديش بروبليم اوكي ما يكفونيش نعاود باذن الله. بون انا نوري لكم دوكا باسكو عمرت شويه نوري لكم كيفاش ندير باش ندخلهم للفوق. الفوق تاعي راهو يسخن على درجه الحراره 160. انا نديرهم 160 ما نديرهمش 180 باسكو لو كان نديرهم 180 حين يطيبوا بزاف. 160 انا بور موا سي بارفي بارفي بارفي. فوالا هنا نوريكم باش ما نسمعش عليكم. هنا تلقاو لوز ايفيلي، لازم يتخدموا باللوز ايفيلي. اللوز ايفيلي كيفاش ديري لهم؟ ها هي من الفوق، ها ديري لهم، ها عمريهم باش يجوا شبان. تعرفوا خويا يحبهم يموت عليهم، هادو يموت عليهم. شوفوا هكذا عمري هكذا، شوفي يعني ندخل حتى في الكاميرا، ها عمري هكا. تدير نقول لك عمري هكا بالك تقولي بلا كي تكون عندنا وليمه، كي تكون عندكم فرح، كي يكون عندكم سي نورمال ديروا هذا هكذايا. والواحد كيما قلت لكم انا شاك فوا نقول لكم احنا رانا ضياف في هذه الدنيا، احنا رانا ضياف في هذه الدنيا. استاذ ما نفشش روحي انا، ما كاش شكون يفششني. هكذا فوالا هكذا وندخلهم للمطبخ ونعاود لكم باذن الله. وهنا كما راكم تشوفوا هاي اللي خرجت لي خرجتهم ونقول هنا. تحكموا ناباش، انا عندي ناباش هاهو. شوفوا هكذا، شوفوا هكذا. هنا ندير
هاو النقاش تاعي شيتو من مارسيل. هاوليك تحكمو هكاك سخون، مازال ما ديموليتهمش باسكو ديموليهم غير بالعقل. ديري اللي ما عندوش نقاش سي با اوبليجي. اما طون تحبي باغ اكزومبل يطيحوا لك هادوما اللوز، يطيح لك اللوز يفيلي، عاودي لصقيه. انا نخليهم يبردوا باش نقدر. ها نقاش هاهو يكونوا سخونين، نقاش ما تسخنيش سي تو تافي نورمال، يكون بارد. حكمي هكا. يا سلام يا سلام وهو يحلى الكلام. هكذا فوالا هكذا سخونين، لازم يكونوا سخونين باش ديروا نقاش، سواء نقاش سواء كونفيتور. واش الكونفيتور لازم دوبوه، الكونفيتور لازم دوبوه باش ما يكونش فيه هذوك لي غريمون تو سا، باش يجي سامبل. لازم يدوب، سواء يدوب في الكاسرونه ولا يدوب في الميكرووند. هذه هي نقول لكم. دونك نخليهم انا يبردوا باش نحيهم غير بالعقل باش ما نفسدهمش. ونوريهم لكم في الشكل النهائي، نوريهم لكم بليكيسات والطباع وكلش مع هذا بوكي دو فلور يا حلاوه. ولا ما يجوش بان بالناباش، يجو من فوق باش يجو يبريو. نعطيهم هذيك اللمعة هذيك نعطوها لهم. شوفوا يا سلام تاكلي حبه صاي. ها هكذا هكذايا، ونخلوهم يبردوا ومن بعد باش نديمونطيوهم نديرهم في الكوسات ونعاود لكم.